السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. فبداية الا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة، نتمنى انكم تشتركوا في القناة بالضغط على الزر الاحمر وكذلك على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد، وما تنسوش like الى عجبكم الفيديو تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب. ففيديو اليوم ان شاء الله غادي نقدموا فيه وصفه سهلة بزاف وبنينه بزاف، مكونات اقتصادية. فغنحضروا مع بعض ان شاء الله كغاتان ديال البطاطا والطون، كيجي لذيذ بزاف وسهل، يعني كان ممكن نحضروه في اخر لحظة. فبسم الله على بركة الله غادي ندوزو مباشرة للمكونات وطريقه التحضير. فاول حاجة هنا غادي نحتاجو بطاطا مسلوقة، عندنا تقريبا واحد 3 ديال البطاطات يكونوا كبار، كنسلقوهم وكنقطعوهم بهذا الشكل. من بعد غادي نضيف هنا التوابل، غادي نضيف ملعقة صغيرة ديال السكينجبير وكذلك نصف ملعقة ديال التحميره اولا البابريكا، نصف ملعقة ديال الخرقوم ونصف ملعقة ديال الابزار. وعندنا هنا شوية ديال الزعتر اللي غادي نحكوها كما بين يدينا. فهادو هما التوابل اللي غادي نحتاجو. وكذلك عندنا هنايا واحد 2 علب ديال الطون. من بعد هنا غادي نضيف واحد شوية ديال الملحة على حسب الذوق، وغادي نمعكو هاد المكونات كاملين حتى كتمعك معنا هذيك البطاطا. من بعد هنا ضفت واحد شوية ديال المعدنوس، وغادي نعاود نخلط هاد المكونات جيدا حتى كتخلط معنا هذيك العطريه والملحه والمكونات كاملين مع بعض. من بعد هنايا غادي ناخذ اناء اللي كيدخل الفران، وغادي نحاول ان نديرو كويرات بهذا الشكل، يعني الحجم يكون شوية كبير. من بعد هنايا غادي نستفهم في اناء اللي كيدخل الفران، يعني كنديرو كويرات كيف ما قلت لكم يكونوا شوية كبار ويكونوا يعني نفس الحجم باش كيجي معنا هكا الكغاطان ديالنا زوين في الشكل. فهنا من بعد ما استفنا هذيك البطاطا ديالنا هي والطون والتوابل كاملة بحال هكا في الاناء اللي غادي يدخل الفران، عندي هنا شوية ديال الملحة مع 2 ديال البيضات، غادي نخلطوهم جيدا. ممكن تضيفوا la sauce béchamel ولا تضيفوا البيض، يعني لكم الاختيار. وغادي نديروها هكا من الفوق، نحاولوا ان نقادوه، ومن بعد كندخلوها للفران حتى كيطيب معنا هذاك البيض وكتحمر معنا هذوك الكويرات ديال البطاطا والطون بهذا الشكل. انا هنايا زينتهم بواحد شوية ديال الفرماج احمر من الفوق، فراه كيجيو لذاذين بزاف، يعني من الذ ما يكون. نتمنى انكم تجربوهم بهذه الطريقة، راه كيجيو بنان بزاف. فهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى ان الفيديو يعجبكم وانكم تجربوا الوصفة. وما تنساوش الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة تشتركوا في القناة بالضغط على الزر الاحمر وكذلك على الجرس، وما تنساوش like الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب. وخليتكم على خير الى فيديو مقبل ان شاء الله.